فين فينهم فينهم؟ لا لا جم من على الشمال. ايه يا اسطى ايه الدنيا؟ خد كده ودع يلا. فضل كام واحد؟ فضل اثنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم فيديو جديد من قناة دريتوس جيمنج. فيديو النهاردة رجالة هيبقى مقلب فصل النت 3 راوندات، والراوند التالت هنخش نبهدله العيال. وانا مش لوحدي، انا معايا فار بس تالت، احنا الاثنين هنبهدله الدنيا. هنخش مع اتنين عشوائي ونشوف ردة فعلهم هيعملوا ايه واللي قدامنا ردة فعلهم ايه. بس انا عايزكم تتفرجوا على الفيديو كله عشان الراوند التالت متهيألي الراوند التاني كل اللي معايا ماتوا ومفضلش غيري انا ضدهم كلهم، وشوفوا ايه اللي حصل. انا مش هقول لكم جبت الجيم ولا لا، بس انتوا روحوا شوفوه. وفار بس تالت ده عنده قناه على اليوتيوب، هتلاقوا اللينك بتاعها في الديسكربشن. ولو انت مش عامل لايك اعمل لايك وسبسكرايب وفعل الجرس. ولو انت مش عندك الانستجرام تعالى على الانستجرام. بصوا يا جدعان، انا عايز الفيديو ده يبقى دمار يتبهدل، الناس اللي جايه من تيك توك انتوا قلبي تمام، اكتبوا كومنتات بقى عشان اديكوا قلب ونتكلموا وبتاع ونظبطوا الدنيا. يلا بينا يا جدعان، المفروض اقف كده ما نتحركش صح. التالت ده مفترس، ده انت ايه عامل نفسك معانا ولا ايه؟ ما اعرفوش يا جدعان والله. انا وفار بس تالت بس اللي متفقين اهو. اشترى سلاح. يلا يا اسطى روح ساعد صاحبك. ساعد صاحبك يا اسطى. بتعمل ايه؟ ايه انت ايه عامل نفسك مننا يعني؟ عامل نفسك زينا يعني؟ مش ايوه يلا يلا روح لصاحبك. انت هتقف تعمل شبهنا؟ خليك يا مفترس. ايه يا اسطى يا اسطى؟ لا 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 ما ترقصش، احنا فاصلين نت. انت فاهم الموضوع غلط. لما تروح تساعد صاحبك يعني هتلبي ايدي علينا رقم ثلاثة ده العيال ماسكينه يعني غسلينه هناك يعني. الولد هناك متبهدل، بصوا يعني شغال يضرب يمينه وشماله ومش عارف يعمل ايه وينزل ويطلع. يا ابني تعالى اقف معانا يا ابني بكرامتك يا ابني، هتتهان. فينهم فينهم؟ لا لا جم من على الشمال. ايه يا اسطى ايه الدنيا؟ مفترس جابه. طب ليه؟ طيب سيبه، طيب فنشه كمان. طب ليه يعني تعالى موت بقى كده بس. ليه الواد ده عيني مش هيعتقنا، الولع هيجي يبهدلنا. ايه ده انت بتعمل ايه؟ انت واقف بتعمل ايه فوق؟ احنا ثلاثة فاصلين نت، واحد بيلعب كنت واقف بتعمل ايه فوق؟ الواد واقف من بعيد اهو بيضرب على المفترس. مفترس ايه يا مفترس؟ خفت ليه يا عم؟ سيبه يقتلك، ما انت لسه قاتله. الولع هيجي عليا انا الساكوره بقى وهيبهدلني. يا اسطى مش انا اللي فنشتك، يا اسطى مش انا اللي جبتك اصلا. الولع جوه ادخله اضربه واضرب فار بس تالت. ادخله اقتله عشان احنا مالناش دعوه اصلا. انت مش عارف قتلتنا احنا ليه؟ احنا واقفين فاصلين نت يا باشا ومش بنعمله اي حاجه، وعين الواد ده شغال يدعك هنا ما بيعملش حاجه. ايه ده؟ ده عدى كده والتاني ده قطع ميه ونور. انت رايح في انت بتعرف فري فاير ولا بتعرف استغماء؟ انت بتعمل ايه يا مفترس؟ ما مش فري فاير دي. طب اطلع من الزون. طيب اطلع من الزون. انت عاجبك الدولاب ده يعني؟ والله انت بتلعب انت فاهم الموضوع غلط. احنا يعني مش داخلين استغمايه يعني، احنا داخلين نقتل في الناس بس احنا فاصلين نت. فلا تقف تفصل نت معانا، لا ما تلعبش اصلا. كان استغمايه والشغل ده فكك منه. يا جدعان على تالت راوند هنبدا بقى نلعب. انا بص عايز بقى شريطين سود ينزلوا وشغل افلام ونغمه حماسيه عشان هخش ابهدل العيال دي، وبالذات الولد اللي جاء قتلني ده. يا جدع انا فصل النت يا جدع. بص بقى على لعبي بقى، انا مش فصل النت. اضحك انت اضحك يا فار بس تالت. يلا بينا يلا بينا يلا بينا عشان العيال دي هتتبهدل. يلا يا اسطى يلا. هما فين هما فين؟ الاربعه هناك. اقول ان الاربعه هناك. استنى بس تعال نلفلهم يعني. برضو مش عاتقين رقم ثلاثة ده، ملوش دعوه يا جدعان اضربونا احنا. هما فين يا اسطى؟ هما فين؟ استنى نحط تلج كده. هما فين اهو في واحد يعدي من ورا التلجة دي. تعالى انت بتعمل ايه؟ بتلعب ايه؟ بتلعب وان شوت؟ لا ودع كده. استنى في واحد ورا التلجة دي. استنى والله لا بش عليك قنبله. لا مالناش دعوه بالقنابل دي. تعالى يا اسطى بتعمل ايه؟ لا مش وقت بلاستيك دلوقتي. مش وقت بلاستيك. خد واحده هيد شوت. ايه ده مات؟ ايه ده؟ امال انا اديته هيد شوت ما ماتش يا اسطى. في واحد هناك بحدفه قنابل. فككم من شغل القنابل ده، عايزين نلعبه مش عايزين نلعبه قنابل. احنا جت في فار بس تالت. لا يا اسطى املي دمك مش عايزين نموت بالله عليك. بص رقم ثلاثة داخل. ايه ده النت ده؟ لا بالله عليك النت. لا استنى بس ادخل كده ساعد رقم ثلاثة ده عشان ما يموتش. استنى يا اسطى هما متهيألي جابوهم اصلا. عاش يا جدعان والله الاثنين اللي معانا عاش. اهو تعالى يا اسطى كده. طب هيد شوت دي والله العظيم المفروض يموت. استنى نلفلهم لمين؟ انت فين؟ تعال راح فين؟ ودع يا فين الواد ده؟ طالع من الناحيه الثانيه. استنى بس نرجعوا. لا
في 4 بس 3 مات وكلهم ماتوا وانا ضد 4. الموضوع صعب يا جدعان وراوند ويكسبوا اصلا. تعالى كده تعالى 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 راح فين راح فين تعالى خد خد واحده شوت كده يلا موت ودع كده. فين الباقي؟ في واحد اهو في واحد اهو استنى بس بهدلته. لا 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 ما يصحوش ما يصح. مش هينفع مش هينفع اقف لازم بوش عليهم مش هينفع اقف. استنى بس استنى انت فين؟ لو صحات الدنيا هتبوظ. استنى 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 بس استنى خد كده ودع يلا. فضل فضل كام واحد؟ فضل اتنين فضل اتنين. ما كانش ينفع يصحى يا جدعان. لو صحى انا رحت في ده. استنى بس ده نفنشه عشان ما يصحوش برده. تعالى تعالى انا حاسسهم فضل لهم واحد فضل لهم واحد. تعالى بس كده تعالى خد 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 تاني خد تعالى تعالى والله لا بش عليك. تعالى كده خد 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 ودع ودع يلا يلا يلا. انت بتلعبش كوره يلا انت بتلعبش كوره غلابه. عيب عليك عيب عليك. في الاخر بعد كل اللي حصل ده لا لا صاحبي موتش صاحبي موتش. خد كده تعالى انا وراك يعني. يا صاحبي استنى بس كده مش ما ينفعش افضل واقف في نفس المكان اهو. التالت اهو ولا ده واحد منهم تاني ولا اهو في واحد فوق كمان. يا جدعان انتوا بتحلقوا الكود كود يا جدعان مش هتنفع. لا لا بالله عليكم مش تنفع. استنى بس كده واخد كريستيانو خد كده ودع ودع. فين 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 التانيين؟ صاحبي وقع. يا جدعان بالله عليكم لا بالله عليكم ما تموتوا. فاضل فاضل كام واحد؟ فاضل واحد متهيألي فاضل واحد وناخدوا الراوند يعني خلاص سهله وبسيطه. هو فين بس؟ يا رب يكون محترف بس وبهدلنا انا والولا اللي معايا ده عشان اللي معايا ده شكله ما نهملوش فيها. نحط التارجت كده بس. فين اخر واحد؟ فين اخر واحد؟ تعال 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 خد كده يلا على اللوبي يلا على اللوبي. انت بتلعب كره غلابه. كانوا 3-0 واحنا واحنا احنا 0 بهدلتهم. عاش يا جدعان. لا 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 We'll be right back.